ما انتش متنرفزه كده ليه؟ متنرفزه كده ليه؟ مش عارفه مالك صراحه. يعني 15 طبق رز بلبن. ايوه. انزل اسيبهم على الرخامه يبردوا ارجع من اهم. لا انا خدتهم. طفعتهم كلهم. لا يا ماما انا طفشه. هو كاش كبير؟ بس مش هاكل 15 طبق رز بلبن. ما حبيبتي بيهم ايه؟ ايه بصي صراحه انت مش كنت شايله ان اللي لازم اللي يقول عليه ندل لازم اعمله؟ بيقول نادر بيحققه. ايوه طبعا. ايوه انا بقولت نادر انا وجبت درجات عاليه في الامتحان هوزع الرز بلبن. وانا قلت لك ماشي الرز بلبن وزعته. قلتي لي؟ لا يا ماما. وبعدين انت لو كنت عرفت بس مش شويه صغننين خالص. ايوه كنت عايز الناس كلها مموم عليا كده ناس كتير خالص ماما وخدوا مني كل اللي معايا والله. صراحه من الفلازم جبت ايه؟ ايه خمسة يعني من كام؟ خمسة. من كام؟ 90. من كام؟ بركت النجاح يا ماما مالك استغربيش كده. نجاح 95؟ ايوه. وزعتي 15 طبق رز بلبن.